السلام عليكم، كنتمنى انكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي بغيت ن partager معكم فيه ان ال concours ديال ال pharmacie راه خرج، وكاينه واحد المفاجاة اللي رائعة جدا، هي ان العدد ديال المقاعد راه تزاد بواحد الرقم اللي كبير مقارنة مع الارقام ولا مع عدد المقاعد اللي كانوا كيطلبوا فيما سبق. donc باش نكونوا متفقين، هذا العام راه فرصة استثنائية باش الطلبة يدوزوا ال concours ديالهم وينجحوا في ال concours ديالهم، وراه concours ساهل. وقبل ما نبداو la vidéo ديالنا وقبل ما نشرح لكم اكثر على ال concours ديال la pharmacie وشنو المطلوب منكم وكيفاش غتسجلوا هذا الشيء كامل، بالنسبة للطلبة والطالبات اللي intéressés بال préparation ديال هذا ال concours، راه هذا العام طالبين اكثر او طالبين 100 مقعد. اول مرة في تاريخ ال concours ات ديال الصيدله، اول مرة غيطلبوا 100 مقعد. donc الا كنتي intéressé وبغيتي ت préparer ال concours ديالك، مرحبا بك معنا. يكفي فقط انك تواصل معنا على الواتساب، تنديروا اثمنه جد جد رمزيه. هذه الحاجة الاولى. بالنسبة للحاجة الثانيه، راه ممكن انك ب 11 في ال DEUG ديالك، يكون ال DEUG على 3 سنين ماشي مشكل، حتى ل4 سنين او حتى ل5 سنين ماشي مشكل، يكون من 11 والفوق، كون على يقين انك غادي دوز في ال présélection. يعني préparer و tester راسك هذا العام، راه كاينه فرصة كبيره. راه الاعوام اللي فاتوا راه ما كانوش كيفوتوا 30، 20، 40، maximum 50، 65. باش نكونوا واقعيين، هذا العام كاينه كليه الطب والصيدله بالرباط طالبين 40 مقعد، كليه الطب والصيدله بالدار البيضاء طالبين 30 مقعد، كليه الطب والصيدله بفاس طالبين 15، والمفاجاه اللي كاينه هذا العام هي ان كليه الطب والصيدله بمراكش طالبين حتى هما 15، والمجموع هو 100 مقعد. هذا فيما يخص يعني العدد ديال المقاعد اللي مطلوب. donc باش نكونوا متفقين، بالنسبة للتسجيل واضح، التسجيل غيكون من نهار الثلاث ان شاء الله 10 في الشهر، يعني من اليوم حتى النهار الاربعاء 18 في شهر 9. واضح، يعني عندكم تقريبا واحد الاسبوع ديال التسجيل. بالنسبة لل concours غادي دوزو نهار 26 في شهر 9. donc هذا هو ال concours او لا هذا هما les infos اللي مهمين. فيما يخص يعني معلومات اخرى بخصوص هذا، فخاص يكون عندكم soit DEUG soit DEUST، المهم bac plus 2 في les spécialités ديال من اما ديال la biologie اولا ديال la géologie اولا الناس ديال les classes préparatoires. المهم اي حاجة عندها علاقة ب la géologie، ب la biologie وحتى بال chimie راه مقبولين. donc باش نكونوا متفقين، المدة ديال الدراسة راه 4 سنين، وبالنسبة للوراق راه وراق ساهلين. ان شاء الله غنديروا فيديو جديد على كيفاش تسجلوا هادشي كامل. وبالنسبة اللي غادي نعاود ناكد عليه هو انه الطلبة والطالبات اللي intéressés بال préparation راه دايرين اثمنه رمزيه. يكفي فقط انكم تواصلوا معنا دابا باش ت préparer و ونربحوا الوقت، يعني تقريبا باقا 16 اليوم، يعني واحد جوج سيمانات اللي باقا، donc باش ن préparer و فيها باش يلاه تقدنا في ال préparation ان شاء الله. تواصلوا معنا على الواتساب، العدد ديال المقاعد محدود واثمنه جد جد رمزية.